الخوت، اليوم غنمشيو للجبال، اليوم غنتسركلو، اليوم غادي نعيشكم معايا الاجواء ديال الجبال الامازيغية في مدينة تفروت، المدينة العريقه. شو واحد المنظر، شو نوريكم كلشي، شو على المنظر كي داير. او لا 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 لا، باقي غنوريكم بزاف د الحوايج، باقي غنوريكم بزاف د الحوايج. خليكم معايا في هاد ال vlog وهاد الفيديو الزوين، ناري غتعيشوا معايا الاجواء ديال بصح. اوش oh là là، it's beautiful. اوه oh shit، شيخ الله يتم منظر. واه وعلى منظر صاحبي. خوت انا يلاه قلت بسم الله وعركت وعيت، اما وصلت حتى الربع ديال الطريق وعيت. وا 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 ولا ويلي، هادشي راه ميمكنش. والله حتى انا غندير بالله، والله حتى واعر. اخوان اللي باغي يعيش الحياة، فهمتي، باغي يعيش حياة ويزها وينسى الصداع ديال الطوموبيلات وينسى الصداع ديال المدينة، وبغيتو تجيو، جيو اخوتي لتفروت. نصيحة مني، تفروت وسير واحد البلاصة سميتها اومركش، فيه الجبال، الجبال المصبغين، فهمتي، بالزراق والصفار، فهمتي، المهم الوان بزاف. حنا غنمشيو غنوريكم ال plan كي داير. ها تقبلوا الله غيعجبكم الحال، والله والله حتى غيعجبكم الحال، ما يمكنش حتى نوصل تما نوريكم. طالعين دابا ما يمكنش. اي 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 الله الطلعة اوف. صليت، خص تكون عندك السفل ديال البقالي. تحية البقالي من هذا المنبر. واه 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 واه، شحال طلعة كي دايرة. خوت هادشي راه بزاف، والله حتى بزاف، والله والله حتى بزاف. نوصلو ونقول لكم فين غنمشيو ونوريكم داكشي اللي قلت لكم. اوه اوه على المنظر بشاخ. فين قلت لكم شتي كي كيبان هادشي بشاخ، يا سلام. الخوت هادي هي اومركش، هاي كيف كتشوفوا، ها هي هادي هي اومركش، فيها جبل مصبغين. ها هما هنا نيت عاوتاني. الدراري ما يمكنش على منظر كي داير. موجودين تشوفوا معايا المنظر؟ واش موجودين؟ يلا هاكو. شو على منظر كي داير دابا بشاخ. خوتي انا كيسالي الفيديو صافي، ما يمكنش العذاب الجبل اللي ما كنتش مولفو والعذاب عاب الله. ولكن المناظر راه ما يمكنش. خوت تهلاو.